سلام بنات، غنتلاقاو في فيديو جديد هذا النهار. هادي شحال وانا غابره عليكم في لي فيديو، مي بحال اللي راكم عارفين ولا ما عارفينش، لا غادي تكونوا عارفين حيت متبعيني. ما هادي شحال سي تو سامبلومون انا ما كنلقاش الوقت، وراكم عارفيني ما كنديرش لي فيديو جوست بور فير لي فيديو. كندير لا فيديو الا كنت باغيه نديرها، ماشي غير باش نعمر لاشين ديالي. جو بريفير ندير ان طرافاي كاليتاتيف كو كونتيتاتيف، واخا شي حنا يقولوا لي على فلوغ وديكشي زعما سي با كاليتاتيف، مي المهم كنحاول تكون ديجا اون فيديو شي مغزى موراها، ماشي غير نجي نخبط ونحط لا فيديو تيل كالي. هنايا عرفتوا تفاري البنات حالتهم. المهم واحد الحاجه، الا كنتو اول مره غادي تطيحوا في لاشين ديالي، نسيت انا كاع الهضره هذه كامله. الا كنتو اول مره غادي تطيحوا في لاشين ديالي، اول مره غادي تشوفوها، شوفوا شعري طوال دونك ما تنساوش انكم تابوناو. وبالنسبه للناس اللي عندهم انستغرام، يمكن لكم تتبعوني في انستغرام ديالي اللي هو تو بور سو فير، بلا غنخلي لكم مكتوب هنايا، وانتم غادي تشوفوا هنايا فريمون كنبارطاجي فيه دي تروك ديفيرون على اللي كنبارطاجي في يوتيوب، تنكون حاضره فيه كل نهار. دونك الا كتوحشوني في يوتيوب حيت كنغبر منه، غادي تلقاوني في انستغرام كل نهار تنكون كاينه فيه لي ستوري لي فوتو، المهم دي بتي تروك سامبا اللي هما مبدلين، حيت تو سامبلومون انستغرام ويوتيوب سي دو موند ديفيرون، et du coup تيكون فيه la création de contenu tout à fait différentes les unes que les autres. فوالا الوغ لا فيديو نتاع هذا النهار سي اون افاكيو، غنجاوبكم على الاسئله ديالكم اللي على باس سولتكم في انستغرام، قلت لكم سولوني الاسئله وغادي نجاوبكم، حيت بغيت ندير واحد لو ماكياج اللي هو سهل بزاف، ما خاصوش بزاف ديال لي برودوي. انا غنوريكم بزاف ديال لي برودوي باش غيكون عندكم لو شوا، مي هو ما خاصوش بزاف ديال لي برودوي اللي كيعطيكم بون مين، فهمتي؟ هو الماكياج اللي كنديرو جو بونس هادي 15 يوم وانا كندير نفس الحاجه غير بوغ افوار بون مين، حيت ما كيكونش عندي الوقت تو سامبلومون في الصباح انني نماكي فون دو تان بودر وديكشي، و اون بليس باش لابو ديالك ما تبقاش ما تعيش لابو ديالك. شحال هادي كنت كندير لو فون دو تان ديكشي كامل كل نهار، مي دو مومون ان لا كاليتي ديال لابو ديالي تبدلات، ما بقاوش عندي لي امبيرفيكسيون ولا عندي لو تان اونيفي. بحال دابا انا هذا النهار بحال اللي كتشوفوا راني دايره كريم دو جور، دوشت وخلاص وغسلت وجيب ديك لا روتين ديالي اللي كندير دائما. جو بونس خاصني نديرها لكم بيانتو لان حتى هي تبدلات لا روتين سوان فيزاج، مي فوالا كتشوفوا لو تان اونيفي، ما بقاش عندي. انتم عبروا معايا في الكومونتير، كملوا الهضره اللي ما قديتش نقول. دونك قلت هي هذيك ندير لكم ماكياج او ميم طون افاكيو، نجاوب على الاسئله ديالكم. الوغ الاسئله هاهما دو عندي هنايا بحال اللي شفتيو في انستغرام، وصلوني بزاف ديال الاسئله، غادي نجاوب شويه بشويه وحنايا كنماكيو. مي هادشي كامل غنحاولوا ما نتعداوش 20 دقيقه، سي الماكسيموم اللي عطيه لهاد لا فيديو هادي. الوغ السؤال الاول قالت لي tu fais quoi de beau pour l'instant je filme des vidéos, il y a rien de beau dans ma vie والحمد لله. لا الحمد لله كاين الحاجات الزوينين، مي بون كاين شي وقت اللي تيكونوا الحاجات الخايبين اكثر من الحاجات الزوينين باختصار. الوغ فينو بلوس دو توتو ميك اب، صافي ان شاء الله سا كومونس من هاد النوبه هادي. ماكياج دو تو لي جور هو اللي غنفيلمي لكم دابا. pourquoi tu fais pas de vidéo يوتيوب؟ جاوبت عليها في الاول حيت تو سامبلومون انا قلت لكم الوقت ما كاينش، واش بريفير ندير حاجه زوينه كو غير نخربق. pourquoi je te sens triste ces derniers jours, tu as l'air préoccupée؟ et ben tout simplement on est حنا اليوم شحال حنايا اليوم السبت، on est le samedi où je me fais opérer نهار الثلاث. et donc mon opération elle était programmée ça fait 2 mois je pense، elle est programmée ملي رجعت من تركيا من الصيف من بودروم، من تما وهي الي بروغرامي. دونك نهار 3 جو مي في اوبيري اي دوكو المهم جو ستريس فيها الخلعه، وكتبقى كتفكر غير في الحاجات الخايبين، لان انستيزي جينيرال لو طون سافا دوري واحد الساعه ساعه ونص نتاع الانستيزي، زعما لو طون ديال لوبيراسيون داكشي كامل. اي دوكو المهم كتبدا كتفكر في الحاجات الخايبين، جو بريفير انني ما نفكرش فيهم. اي جو بونس ميم با انه في انستغرام غادي تكونوا عرفتيوها، لان سيغمون هاد لا فيديو هادي غادي تحط من بعد مون اوبيراسيون. بحال اللي قلت لكم اليوم السبت جو مي في اوبيري نهار 3 والحمد لله. دونك بها غنجيكم شوي تريست، ماشي ناشطه ماشي فرحانه، واخا فريمون كنحاول يكونوا غير لي زونت بوزيتيف في مي ريزو سوسيو، مي سينو بس الغالب الله. وسي باش تعرفوا انه لا في ني با روز بالنسبه لي بلوغوز ايتو، واخا كتحاول دير تصويره تكون مقاده زوينه محطوطه زوينه، تبان انك ضحكه ايتو، حيت كتقول انا ما غاديش نجي. الناس اللي شوفوا لي هاد لي شين بوتي سي على باس دي شين دو ديفيرتيسمون، فهمتيو؟ باش تعلموا منهم شي حاجات باش تصرفوا على الناس. دونك كتقول ما غنجيش انا نقبط ونكمل عليكم. الوغ غنبدا لكم باول حاجه. ملي كنفيق في الصباح ايتو دونك كندير ما روتين دو ماتان، كان داكشي كامل المهم لي برودوي اللي كنخدم. مي بوغ افوار ان تان فري اهم حاجه هي خاص يكون عندك ليكلا. الوغ بوغ ليكلا كندير لي هايلايتر، يا اما كاين هايلايتر اون بودر ولا كاين هاد لا كريم هادي. الوغ هادي ديال نيك سميتها اوي وي غلو ستروبين كريم، زوينه بزاف.
كنجي كناخذ فريمون غير شويه، فريمون غير تكيتيكه بحال اللي شفتو هنايا هكا في صبعي. راه ما عطيتكمش صبعي وريتكم وصافي. وكنجي وكندير في هاد لابارتي هادي اللي شفتيو فريمون غير شويه هنايا في المنخار، ما خاصكش دير بزاف، شويه هنايا في الجبهه وشويه هنايا صافي. راه دايوغ راه بقى لي في يدي، وكنجي كنطابوتي هكا بالبانسو. هانتوما كتشوفوا غير لا لوميير، نتي كيقبط لا لوميير. شوفوا الاسئله اون ميم طون انا كنطابوتي. Alors, coucou, tu laisses où Inès quand elle est en vacances d'été par exemple? Ben, كاينين لي ستاج دو فاكونس تو سامبلومون ملي كتكون اون اوروب راه ليكول ديالهم ولا المهم كاينين دي زاكتيفيتي بور انفون اللي هما كيشدوهم في لي فاكونس، كيكونوا بحال لي زورير سكولير. سا كوت شير جون فو كونتي لا سيمين ما بين زعما ارخص وحده هي ما بين 80 اورو، من 80 حتى على حسب لاكتيفيتي اللي غادي ديري. المهم ارخص حاجه هي الاومني سبور ملي كيديروا جيمناستيك وداكشي. كنحماق عليك، ميرسي بوكو نجوى. الوغ الحاجه الثانيه اللي غادي ندير هما عيني، ندير ايلاينر وكندير اون كوش نتاع الماسكارا اللي غتكون فريمون كبيره. الوغ بالنسبه لي زايلاينر كاين بزاف نتاع الشكلات نتاع لي زايلاينر. انا اللي كيعجبني بزاف هو هذا لو تاتو لاينر نتاع كات فوندي. كاين هاد التاتو لاينر تاع كات فوندي كيدير 19 اورو، وسميتو ولا بغيت نقول الدوب ديالو كاين هذا ديال نيكس اللي هو ايبيك لاينر زوين بزاف. انا عندي هنايا لا كولور مارون مي هي اللي ما باغيش اون فيت ندير لو مارون هاد النهار. وكاين خلاص هذا اكوا اكس ال تاع ميك اب فور ايفر، دونك هادو فريمون زوينين. الوغ حدا قالت لي استوس غان دو طون اون سيمين. اون سيمين سي تو سامبلومون تحاولي تورغانيزي الويكاند، توجدي الحوايج اللي خاصك توجدي نتاع السيمانه في الويكاند. تحاولي توجدي شي حاجه للفطور اللي غادي تاكليها في السيمانه، شي توجدي الغدا باغ اكزومبل تاع الاثنين ولا العشاء ديال الاثنين كوم سا ما تكون ديجا عندك واجدين. فهمتي غير باش كتبداي ديك السيمانه ما كتبدايش وانت مقدوفه، فهمتي كتبدايها بشويه عليك. دايوغ كنت اولا نفيلمي لكم هاد لا فيديو، شو درت بزاف تاع هنا هاد الهايلايت. اولا نفيلمي لكم لا فيديو نتاع زعما كومون جو مي بريبار لا سيمين، ان شاء الله جو في اسيي دو الفير. فوالا دونك السؤال بون دابا غادي نديرو الايلاينر ديالنا. كنحاول ندير الشرطه رقيقه بحال اللي راكم كتعرفوا، وكنديرها فريمون غير رقيقه بزاف وخفيفه. لو بوت انه ما تجيش شي مكياج باين، مي غيجي غير العوينات عامله، ما كيبقى ديك عينيك طايحين عين. حدا شحال كتخلصوا في مطعم نصرت، سا ديبون على لي بلا اللي خديتيو. وفي الانستغرام ديالي في ديك لابارتي هايلايت اللي فيها لي ستوري ديالي القدام كاينه لا ستوري ديال بودروم، وراني صورت لكم تما ديك الساعات لا كارت وباش تعرفوا الثمنات كم تكون عندكم اون ايدي. مي صراحه ما غاليش بزاف. باغ اكزومبل ديرنييرمون ملي كنت في اسطنبول، الشطه غير خفيفه. ديرنييرمون ملي كنت في اسطنبول كنت خلصنا البرجر كتاكل تاع لي بور 12 اورو، برجر افيك دي فريت. ما غاليش بزاف، ما بحال غادي تمشي غتاكل هنايا عند ان برجر وصافي. ما غاليش ثمناتو على حساب لي بلا. بحال اللي قلت لكم كاينين دي بلا كيكوت ايبر شا، كاين دي بلا اللي ما غاليينش بزاف. سي با واش بالكم ولا لا، مي فريمون الشرطه رقيقه غير باش كتعمر لك ديك. سولون توا اكيل بوين الفلوس مهمين في لا في دو كوبل؟ اكيل بوين الفلوس راه هما اللي كي سؤال مهم هذا خاصو فيديو كامله. اكيل بوين الفلوس مهمين في لا في دو كوبل؟ بون خاص يكون ان مينيموم. ما نقولكش انا ديك الخبز والزيتون وتعيشوا في ما عرفت شو ديك المثل اللي كانوا كيقولوا شحال ديالنا ناكل مع غير الخبز ونعيشوا شي بلاصه. لي طونطاسيون سون فورت اي تو. انا جو تروف انا نقول واحد الحاجه اي جي كروا فريمون، سي كو تزوجتي بسيد كتبغيه عارفه لا سيتوياسيون ديالو اي تو. سي نتيا يعني كبيره اي تو شيرش افوار اوتر شوز، ما تمشيش وتمرضي ديك السيد اللي انت مزوجه به، لا دير لي وشو الاخرى راجله كيدير لها وشو الاخرى شنو عندها وشنو هذاك. نو انت نوضي وعري على كتافك وخدمي وديري داكشي اللي انت باغياه. سي سا سكو جو دي. دونك نو تاتون با انه الراجل خاصو يدير كلشي. ما كاينش انا اميره زوجي وانا ما عرفت شنو هو اللي يدير لي هو اللي يفعل لي. موا جو دي با سا، جو دي بغيتي الحاجه وعارفه ديك السيد شنو هو جهدو، نوضي انت عري على كتافك. نيمبورط كوا تو بو فير نيمبورط كوا، عطا الله ممكن لك تخدمي وتدخلي من الفلوس ديريهم وكم سا تشري انت الحاجه اللي شوتك فيها وغتجيك اللذيذه وزوينه كانه تجيك سهله. شحال كانت عمرك ملي زوجتي واش مشيتي لبرا قبل ما تزوجي ولا حتى تزوجت؟ تزوجت 21 عام واش طلعت تزوجت عاد جيت لهنايا تو سامبلومون. حتى ان فيت تزوجت ومن بعد عام ونص عاد جيت لو طون كو ساليت قرايتي، حيت انا تزوجت ملي كنت غنطلع ل 4 اني، دونك مازال لي 4 و 5 اني انني نقراها.
بون البنات ان فان كونت كنهضر معاكم درت لايلاينر المارون تنقول علاش ما جاش مغلوق درت لايلاينر المارون ماشي الكحل. Ta prochaine destination de vacances en tout cas continue comme ça, merci beaucoup. Alors il y a pas de destination صراحه de vacances pour l'instant. يلاه فريمون سافرت بزاف. كنت في راكم عارفين بودروم في جويي، اوت كانت برشلونه، في سبتمبر كانت مارسيل واسطنبول. دونك دوز واحد الشهرين وانا شانتي فريمون كنخويها وكنجمعها. دونك ما عندي جد. دايوغ مي فاكونس ديال نوال ان شاء الله عندي مي فاكونس مي جو كونت با فواياجي بور لانستون. جونغ ما كاين لا مغرب بريفو لا حتى شي حاجه. دونك سا جو سي با اون فيغا بيان. راكم عارفين كاين شي حوايج اللي كيجيو على قفله بلا ما كتكون ناوي. تي بور لو مارياج باغ امور و تراديسيونيل بجوج. الا كان ولد الناس، الا كنتي كتشوفوا انا ما كنبغيش ديك البنت اللي كتبقى مجرجره مع الراجل مصاحبه معاه 5 سنين 6 سنين 7 سنين. جو ديتيست تعيا ما تقول لي كنبغيه كنحماق عليه. مي ان بوين تو تو دي كاين احتمال انه يخليك فهمتي، وكاين احتمال انهم كتوصلوا شي مواصل ما ماشي هما هادوك وتقعد ديك الساعات مخليك وعاد ديك الساعات الصدمه وانت مسنسه به. دونك جو مي دي باغ امور سي لا ريلاسيون ما تكونش طويله بزاف فهمتي، ما تطولوش لا ريلاسيون. و تراديسيونيل كيعجبني المارياج تراديسيونيل. واينو ترى بزاف جدودنا وداكشي تزوجوا بالمارياج تراديسيونيل. دونك زوينه. Alors tu penses à faire quoi dans le futur, tes objectifs؟ صراحه فريمون صراحه دابا جو بونس ا غير غير مون اوبيراسيون، يعني نكون لاباس وصافي. هذه هي الحاجه الوحيده اللي كنفكر فيها. درت لو ماسك الايلاينر راه شتي غير خطيت خفيف مي المهم لو ريغار كيتفتح شويه. دابا غادي ندير الماسكارا وجبت لكم بزاف نتاع لي زالتيرناتيف نتاع الماسكارا. الوغ لي ماسكارا هما هادو. كاين هذا الاول نتاع نيكس اللي هو وورد دو هيب ولا دو تيب لا دو هيب جو بونس نتاع نيكس. هذا زوين بزاف. كاينه فيه هاد لا فيرسيون هذه العاديه وكاينه لا فيرسيون واتر بروف. كاين هذا ديال كلارانس الي سوبر بيان مي هذا جو بونس تسالى لي لان ديجا راه بحال شتي ونشف. كاين هذا ديال بينيفيت اللي هو باد جيرل جو بونس. المهم نسيت سميتو. حتى هو هذا زوين بزاف. لا بروس حتى هو ديالو زوينه. ان فيت ديك لي بروس اللي تيكونوا شيوم سيليكوني هكاك رقاق. انليميتد ماسكارا هو اللي غنخدمو هاد النهار، هو اللي غنوريكم. اللي زوينه فيه الحاجه الاولى سي كو هذه ديالو كتحرك بحال هكا باش ملي كتجيو تصوبوا حجبانكم. ولا بروس ديالو الي سيليكوني مي ديفيرونت على الاخرين، رقيقه من القدام وغليظه من اللور. غناخدو نابليكيو الماسكارا من بعد نشوفوا السؤال اللي كاين. بور كومون تا شوازي سوب دوكو. سوب دوكو سي كانت ما كوزين كتقرا فيها، كانت ماما كتعرف واحد السيد كان خدام فيها. فوالا وجات هي هذيك ملي شديت الباك ما جبت حتى ايكول بوبليك شي وحده ما حشماناش كتقولها مي سي لا فيريتي. دونك ما جبت حتى ايكول بوبليك. دوكو كانت قبلتي غير ايكول بريفي. ايكول بوبليك سافو دير كنت انا ان فيت كنت طالبه لو ان سي جي ياك وكنت دايره الاخوين مي انا ما كنتش حامله نمشي نقرا في الاخوين. دونك كنت طلبت لها ودوزت لو بروميير تيست ايكري ونجحت فيه ودوزت فلورال. وفلورال سولوني قالوا لي كنت ديك الساعه باقي ما خرج لو ان سي جي واش غادي نتقبل فيها ولا لا. وهما سولوني قالوا لي الا تقبلتي في شي ايكول وحده اخرى واش غادي ديري ديك ليكول ولا غديري الاخوين. وبما انني انا ما كنتش حامله الاخوين ما بغيتش نقرا فيها اسم ديزيريا انني نقرا اون انجلي تو. شنو قلت لهم بيان سور الا تقبلت ديك بيان سور ثقه في النفس بيان سور الا تقبلت في ليكول اخرى ما غاديش ندير الاخوين. اي فوالا سي اون كيسيون لي دوفيس غادي ما غاديش ياخذوك. علاش ما كنديرش لي فيديو دي اي واي؟ الوغ حيت انا صراحه ما كنديرش لي دي اي واي. كنبغي نفيلميهم لكم حيت مهدي كيدير لي دي اي واي في الدار بزاف فريمون كيبدل بزاف ديال الحاجات في الدار. بحال دابا باغ اكزومبل هذا البلان هذا اللي صوب هاد اللعيبات هادو هو اللي صوب هادشي كامل فهمتي. كيجيوه لي زيدي وداكشي مي ما خاصكش تهضر وانت كتدير الماسكارا وانت كتهضر. ديجا بعدا البنات كيسولوني بزاف تيقولوا لي ليلى كومون سا سفيك كتسافري بزاف. بعدا كنحاول نستغل لي جور فيريي اللي تيكونوا. دونك ملي تيكونش بدا ديجا انا عندي 16 يوم تاع لي فاكونس في العام ياك وما كنخدمش نهار الجمعه. دونك دوفيس كنخدم 4 ايام في السيمانه. من ديك السيمانه ملي تيكون فيها شي جور فيريي صافي دير انا خديت السيمانه كامله مي غادي عندي غتحسب ليا لا 3 جور دو كونجي فهمتيو. دونك دائما كناخذ لي كونجي ملي تيكونوا لي جور فيريي وخلاص كناخذ سونسول صراحه لانه ما كيقدونيش. افيك ابليكاسيون كندير لي مونتاج فيديو كنديرهم افيك فاينال كات برو. المهم هانتوما شتيو راه دازت بعدا الماسكارا الفوق والتحت وغادي نخلي ان فيت خاصك تخليه ينشف شويه وعاد كتجي كتعاود لان ملي كدير الماسكارا كتبقى غير كتعاود وباقي ما يبس كيجي بحال ديك اللعبه تاع لي زاغاني مجموعين. دونك كنحاول نخليهم باش يتفرقوا
Salam Abel, pourquoi tu parles jamais de la famille de Mehdi? Parce que tout simplement je me dis, qu'est-ce que vous avez à faire de la famille diallo? Comme si شي حاجة اللي بوف ساسير هي انكم تعرفوا كيكونوا عندي كيجيو عندي دايما واحد دابا كنت في اللايف وسمعوا حلقه مع بير ميغ تو مي ما تجينيش نقول انا غاديه عند حماتي، انا جيت عند حماتي، حماتي جات عندي، حمويه جا عندي، هذا فهمتي. سي موا كنهضر على راسي، انا كنهضر على عائلتي انا، حيت جو سي كو عائلتي سافا با لي ديرونجي انني نهضر عليهم، وما نبغيش بحال دابا في شي فيديو ولا شي حاجه وما يعجبهمش الحال ويقول لك علاش قلتي، الوغ ديك علاش اللي علاش درتي انا جو بريفير ديفيتي. من الساعه الاولى كنهضر على اللي عارف انه ما غادي يقول لي والو، واخا جو سي كو انهم فريمون هما ايفون ريان مو دير، مي ما نحاولش ما نبغيش نحطهم في شي سيتوياسيون محرجه. شنو الحاجه اللي كتعصبك؟ جو بو دير انني انا انسانه عصبيه كنتعصب دغيا، دونك بزاف د الحاجات يمكن لهم يعصبوني، دي تروك اللي يكونوا فريمون بيدون بزاف وانا غنتعصب منهم. الوغ بالنسبه للحجباني غادي نخدم هذا لو سميتو تاع بينيفيت، فوالا سي لو كابرو ديال بينيفيت، فريمون كيعطي افي زوين. الحجبان ما كيجيوش باينين، ولا تانت اللي عندي انا سي لا تانت نيميرو 3 صافي. غير كنجي كنمشطهم بحال اللي شفتي وكندير املاء الفراغ وصافي، ماشي زعما شي تصويبه مجهده. ميرسي لطيفه قالت لي كوكو حبيبه صافا كتعجبيني بزاف، ميرسي بوكو يخليكم لي فريمون راه لي ميساج ديالكم راه سا مونكوراج و بوفي با ايماجيني راه كيوصلنا الزوين والخايب. الخايب كيعصبنا وكتقولي انا علاش انا كاع شداني ندخل لهادشي هكا، مي كتقراي ميساج زوين ملي كتغبري الناس كيسولوا فيك وداكشي كامل اي تو تو دي هادشي علاش انا جالسه كندير يوتيوب، سي بور ديك لامور نتاع الناس كو تو ريسوا اون كونتر بارتي، سورتو ملي كتكون بعيده على عائلتك، بعيده على صحاباتك اللي كبرتي معاهم وداكشي كامل. دونك فريمون هاد لي ميساج هادو هما اللي كيعطيوك لو كود بيبس، فهمتي، كتولي عندك اون famille virtuelle si je peux dire ça comme ça. الخدمه خلاوني ناخذ ماردي تو سامبلومون سي ان كونجي بارونتال. ملي كتولدي عندك الحق انك تاخدي بوندون 20 موا، تخدمي 4 5 ايام، تخدمي 4 ايام في السيمانه. Peux-tu nous montrer comment tu appliques le cœur لالا؟ صراحه دابا نعاود نوري لكم شي فيديو واحده اخرى. دايوغ لو كور لالا دايره شعري بيه كنبوكل شعري هذه واحد 2 سيمين وزوين بزاف. غنخلي لكم القرعه نتاع لو بو، وهذا من عند اسماء اكسسوري شوب هي اللي كانت سيرتاتي لو برودوي وجيم بوكو. هانتوما شوفوا شعري دوشت ودرتو راه كينشف او فيور لا فيديو وغادي يعجبكم فريمون دي بوكل زوينين. كنتعطل حيت باني مي على باز راني ما كنتعطلش هكا حيت كنهضر معاكم وصافي. واش حجباني غادي نجي وغناخذ هذا لو هاي برو نتاع بينيفيت. هادو لي برودوي ديال بينيفيت البنات ممكن لكم تلقاوهم عند اسماء اكسسوري شوب راه كتبيعهم. سينو الا كنتيو في بلجيكا غادي تاخذوهم من عند اينو، الا كنتيو في فرنسا سيفورا. صافي كنجي كندير غير شويه هنايا باش غادي نجي وغادي بحال اللي كتنقي هاد لابارتي هادي اي او ميم طون كنغطي شويه لي شوفو اللي عندي هنايا زغيباتي اللي كبروا. فوالا شتيو غادي ندوز للفراجو، والفراجو اللي كندير وفريمون جو كونسي انكم ديروهم هما هذا بحال دابا هاد لي طون هادو با فورسيمون هاد لا ماركه هادي انا اللي غنوريكم هنايا ديال كلارا لو بران بحال اللي شتيو، وفيه هنايا اون كولور بيش وراكم عارفين لو بيش كيعطي اون بون مين لو فيزاج. واش باغيه دوطخ بيبي بور لانستون؟ تنقول الحمد لله زعما جوجات البركه، الواحد غير يقريهم ويعيشوا مزيان ويشري لهم داكشي كامل اللي هو شو فيه لوليداتو بركه. كندير في داري في نهاري ملي كنت جالسه في الدار سي سا لو كومبل، ما كنت كندير حتى شي حاجه، كتعطيها غير النعاس والمسلسلات فريمون حتى شي حاجه. كان يدخل مهدي مع الخمسه نقول له شنو بغيتي تاكل، كان كيبغي ديك اللعبه يقتل راسو. دونك كنجي كناخذ انا ديك لا كولور برون كنحاول نديرها هنايا، والباش هو اللي غنجيو غنحاول نديرو هنايا في ليجو. ما كيجيكش تانيب الضمير حيت كتبقى كيكا نهار كامل في لاكريش، سينو جتادور. كان كيجيني تانيب الضمير في الاول ملي كانت يلاه تولدات، مي صراحه ما كنتش باغيه نجلس حيت جمودي الا كنخدم ولا كنضرب سماره ولا بنتي كتبقى في لاكريش نهار كامل واخا كانت بيبي اي تو، سي باش توفر لهم واحد لو نيفو دو في اللي انت بغيتي ديري لهم. سي هكا باش كنت كنقول راسي تو سامبلومون الا كنخدم كنخرج وكنخليها راه ماشي كنمشي نسارا، راه كتمشي كتخدم كتضرب سماره هذا بوغ. دونك فوالا
سي ان شوا ديفيسيل سورتو مالك ا 3 موا. كانت يمكن لي صراحه بحال دابا انا جو مدي كانت يمكن لي انني نجلس في الدار ونقابل غير يوتيوب ونبقى ندير لي فيديو. راكم عارفين راه كاين واحد الانغان اللي كيدخل لك من يوتيوب اي تو سي تو اتاك وكدير لي فيديو بزاف وديكشي هذاك كامل كان غادي يطلع لي لو نومبر دابوني. كانوا لي فيديو ديالي غيتشافوا بزاف كانوا ما عرفت بزاف ديال الحاجات وغنكون كونساكري ا سا وزعما جوغي لو ريفونو مي يا با ديك لا ستابيليتي ديريير. خاصك ديري لا فيديو وديري هذاك بزاف نتاع لي كونديسيون باش تولي باش تدخلي الفلوس. و دونك سا يا با لا ستابيليتي ديريير يا با دو كوفرتور سوسيال حيت غتكوني دايره انديبوندون داكشي كامل ماشي بحال اللي غادي تكوني امبلويي. و بور موا يوتيوب وهادشي كامل سي اون باسيون شي حاجه اللي انا كنقبط وكنهرب منها من العالم ديالي فهمتي ديك العالم ديالي العادي كنهرب منه كنمشي ان تروك فيرتوال اللي انا كنرتاح فيه اي فوالا. دونك ما بغيتش نخلي ديك الحاجه اللي انا كنرتاح فيها اللي كنديرها ملي كنكون عيانه من كلشي وفريمون باغي جو فو ميبانوير تولي هي الخدمه ديالي فهمتيوني. فوالا هذا هو جيسبر تكونوا فهمتيو. اش من مسلسلات تركي كنشوف دابا كنشوف اخبرهم ايها البحر الاسود كنشوف عروس اسطنبول وكنشوف جرائم صغيره وكنشوف عرفتي الويكاند تيكون عندي عامر بالمسلسلات ملي كنغبر عليكم عرفوا لي ليلى راه كتفيلمي قلت لكم جرائم صغيره واللي كنشوف الكنجيكوش طائر السطح لو تيل كيفاش كيتقاد اي با فورسيمون ديرو كلاغاس. انا كنوريكم حتى انا هادو هما لي برودوي اللي عندي بها كنوريكم هاد لي برودوي هادو. من بعد غادي نمشيو للهايلايتر. دونك عندي هاد لاباليت هادي ديال نيكس اللي فيها بزاف نتاع لي هايلايتر ممكن لكم تشريو يلاه انديفيدويلمون سي فو فولي اي ما كيكونوش غاليين بزاف. وهاد لا كولور هادي هذا il est super bien شتيو فريمون ديك لو هايلايت اللي ملي كديرو كيبان لك فريمون كتجي باينه. مي اللي كيعجبني انا دابا اللي كنديرو بوكو بلوس من هادو اكثر من هادو هو هذا ديال ماك اللي هو سي بيمين بلوش اكسترا ديمونسيون سكين فينيش. دونك سي لا غام سكين فينيش اي سي لو هايلايت ديالهم اي il est génial. شفتوا لا كولور ديالو الي تري جولي فيه ايريزي ديال لو دوري و ديال لو روز وكيعطي ان اكلا زوين لوجه. قالت لي اسكو tu penses un jour démissionner صراحه j'ai pas le courage de le faire. je pense كنفكر فيها شي نوبات وكنقول صافي je vais faire شي حاجه je sais pas encore quoi qu'est-ce que je vais faire mais j'ai pas le courage انني نخلي شي حاجه سيغ اللي داخله اللي صافي كتمشي كتخدم tu fais ton travail tu fais tes tâches t'as pas زعما autre chose à faire وعندك ton salaire عارفو داخل ونخلي هادشي كامل وعاد نمشي ندير شي حاجه اللي انا ديالي ديك لو ستريس اللي ما نعش بالليل اللي نبقى مخلوعه جي با انكور لو كوراج دو فير مي المهم قريبه مي كنفكر فيها صراحه. غنجي غندير غير شويه هنايا في منخاري ان فيت اللي كيكون عندكم منخاركم بحال دابا شويه طويل وهذاك ما خاصكمش تهبطوا الهايلايت حتى لتحت ديروا غير هنايا لانكم كل ما هبطتوا الهايلايت كل ما كيبان طويل. سي با واش بان لكم مي شتيو. Vivre à l'étranger, c'est facile. Facile, non, c'est pas facile. صراحة في le quotidien, c'est pas facile. ما سهل ما صعيب. عنده الصعوبة عنده دي تروك اللي نتوما عندكم ساهلين حنايا كيجيونا صعاب. Et vice versa, c'est deux choses différentes وصافي. دابا انا بور موا انتوما جيت درت في لو كوان انترن الهايلايت ودرت هنايا في تحت حجباني غندير غير شويه غير بصبعاني غير شويه ديك البلاصه اللي درت فيها داك الاخر. سي با واش باين لكم مي انا جيم بوكو هاد الماكياج واش نتوما كيعجبكم بزاف بها قلت نديرو لكم. غندير ان تي بو روزي هو اللي غادي ندير. غناخذ هاد الكريون نتاع نيكس ولا طات ديالو كابو غنجيو غنتراسي فمي. دابا جوبونس ما يمكنليش نهضر مي غنشوف السؤال واخا داكشي. بغينا انفلو فيه لي غوسيت ديال الماكله صراحه حتى انا بغيت ما يمكنليش نهضر حتى انا بغيت الماكله في جو هاد الساعه ما تغديتش. الناس خاصكم تعرفوا انه لي كريون اليغ راه من دوك ماشي زواق. ملي تشريو شي عكار شريو لو كريون اليغ اللي كيجي اللي ديالو اللي جاي معاه اي سا بيرمي انه يبقى لكم العكار شاد النهار كامل. نجي وغندير فوق منه ان غلوس سي لي مات هو نتاع نيكس سوفت مات نتاع نيكس وغندير ناري اختاريت نفس اللون حيت جبت معايا جوج كنقول واش غندير هذا ولا هذا عشان ناخذ لا هذا جاني غوز بزاف غندير هذا وهو كابو هو اللي غندير دابا. الوغ جيهان قالت لي ان سيروم بور لي بوينت. انا بعدا اول حاجه الا شتي انه عندك في شعرك لي بوينت اول حاجه خاصك ديري تقطعي شعرك وديري نواه كوكو لا البور دو كاريتي باردون البور دو كاريتي زوين للشعر. سينا فريمون كاين بزاف ديال لي برودوي
مي جو بونس انه ملي كدير ان تروك ناتوريل سا ريست لا ميور التيرناتيف. الوغ البنات الماكياج هو هذا فريمون بحال شتيو ساهل بزاف، سا دوموند با بوكو دو شوز. سي تو سامبلومون تحاولي تاخدي دي برودوي اللي كيكونوا الكراج راني شويه مفتوح بزاف هذا النهار غنبدلو حيت اصلا عوالة بهذا الماكياج نفيلمي فيديو واحده اخرى من بعد. هانتوما نقصت منه وغادي ندير ماشي هذا فين هو، غادي ندير هذا نتاع ماكس. هو سي اون اديسيون واش اديسيون ليميتي ولا قدام، سي فيفا غلام 2 ساتان كان لونه زوين. شوف سي ان ماروني، نقصت شويه وغادي نعاودو فوق منه نبابا. فوالا هانتوما بحال شتيو دايره ايلاينر مارون في عيني، حجباني مطراسياهم، دايره روج لافغ هايلايت. فوالا بصراحه ما كاينش لونتيسير، ما كاينش الفون دو تان، ما كاينش لي بودر بو فيكسي، ما كاينش بزاف ديال الحاجات. وجا الماكياج يمكن غيجيكم طويل بزاف ولا شي حاجه، مي غير حيت تو سامبلومون كنهضر معكم. ولي برودويات هما اللي شتيو حاولت نخدم من لوريال وشي كامل اللي غادي تلقاوهم فاسيلمون اي بارتو. نحاولوا نكملوا الاسئله اللي عندنا دغيا حيت فوالا خديتو من وقتكم، انا خاصني ناخذ من وقتي ونجاوبكم. سؤال واش tu n'as pas toi aussi de projet comme ta sœur؟ صراحه j'ai pas de projet حيت قلت لكم tout simplement je suis consacrée لخدمتي. et il a d'autres شي projet. vous allez me soutenir ou pas؟ يلا قولوا لي en commentaire est-ce que vous allez me soutenir باش نعرف راسي واش نصدم ولا ما نصدمش. شنو هما لي كريم دو فيزاج اللي كتستعمل؟ الوغ البنات اللي سولوني على تو سكي سوان فيزاج لي كريم لي برودوي داكشي غندير لكم في اون فيديو ابار، لان هاد لا فيديو هادي فريمون حسيت بها جات طويله بزاف بزاف بزاف. فوالا بغيت نقول لكم جوست ميرسي بوكو انكم بقيتو حتى للتالي. ميرسي بوكو جو سي انكم غادي تسولوا فيا من بعد داكشي على لوبيراسيون غدعيو معايا وداكشي. ميرسي بوكو بوكو بوكو. وهذا ما كان دونك فريمون جو في دو غرو بيزو، تهلاو في راسكم ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. مي افون خاصكم تشوفوا ايناس. طيحت المرايه. ها ايناس ماكيات اجي جالسه عندي. فوالا صوبات الماسكارا انشا صوبات الماسكارا، صوبات الحجبان، دات الفراجور والعكا، درتي كلشي ما خليتي والو. كتحشمش سي لي تروك لا. يلا صافي سي بيان. المهم البنات تهلاو في راسكم. اي لا مي دو فيرني. تهلاو في راسكم، تلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. وهادشي اللي كان ان توكا ملي تشوفوا لا فيديو راه غنكون الحمد لله كنت لابا وليت لاباس وباش درت المونتاج وداكشي كامل. تهلاو في راسكم. الا كنتو باقي ما تابونيتيو في انستغرام وباقي ما تابونيتيو في يوتيوب سي لوكازيون بحال اللي قلت لكم تبعوني في لي ريزو باش تشوفوني دايما. سلامه.